يا صباح الخيرات صبايا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد، وهالمرة بشرت لكم نص بكير مع طلوع الشمس. بشارككم اليوم روتيني نص حاجات. طبعا اذا كنتوا اول مرة بتشوفوا فيديوهاتي وشفتوا الفيديو هلا وكملتوا وعجبكم، اتمنى تكتبوا like وتشتركوا بقناتي وتفعلوا زر الجرس. طبعا بداية اليوم قلت بدي اغسل الخصر وبدي انزل على السوق اشتري كم غرض، وراح اصور لكم كمان مشترياتي. بس بالبداية راح اعمل فنجان قهوة. شوفوا الصبح بكير عن جد هدوء، حتى الهوا بتحسوه هيك نقي، يعني ما في هيك دخنة او شي. مباشرة فنجان القهوة يعني كان على وشك ينكب، بس لحقته يعني. وبعده قلت لحالي خليني اغسل الحصر، في عندي اثنين صار لي ما دخلوا تقريبا شهر، ف يعني هيك بصير عليهم مثل الغبرة، الولاد بهرهروا عليهم، فقلت لحالي يلا هن بيتسلوا وانا بتسلى، بتسلى يعني، وهن بيتسلوا احسن ما يتسلوا فيني يعني طول النهار وراهم. قلت لحالي لا خلينا نغسل الحصيرات، وبما انه صيف فورا يعني بينشف. يا جماعة الطلعة برا بالصيف عن جد ما ينفع، ما بعرف ليه، مدري بس أنا مدري يعني كل الخلق هيك، بس الطلعة بالصيف ما حلوة، الطلعة مثل ما بتحب يعني، فبالصيف بحب أقعد بالبيت أحسن. بس مشان الولاد ممنوع نطلع، نحن طالعين برا نشتري غير البيت. هون بشوف أذان الظهر. طبعا المشتريات اللي نزلنا اشتريناها مطبخ لبنتي، يعني هي كان بدها هيك رغبتها، بتحب الطبخ، حتى اخوها نفس الشي كمان. اشتريت كمان محارم معطرة، اشتريت هاي المحارم معطرة. طبعا هاي المحارم ما بستخدمها أنا للأطفال، للمسح للغبرة وهيك. وهذا المقشر كمان يعني منيح، جربته كمان منيح. وبطاريات للعبة بنتي، بدها بطاريات. وكمان مكياجات، اشتريت قطنة مشان إزالة المكياج، وكريم أساس، و primer، وبس. وهذا كان الفيديو لليوم، خفيف نظيف، إن شاء الله يكون عجبكم. إذا عجبكم حطونا like، اشتركوا بهالقناة إذا أول مرة بتشوفوني. سلام.